السلام عليكم. هناك اصوات تطالب بمقاطعه موازين. علاش؟ لان هاد موازين يعني احنا المغاربة ما كنستافدوا منه حتى شي حاجة. اللي كيستافد منه هما دوك المسؤولين الذين يقيمون هادو موازين، وهادوك الناس اللي كيجيو، دوك التافهين والفاسقين والفساق اللي كيجيو كيديو الملاير على حساب التعاسة ديال واحد العدد ديال المغاربة اللي ما لاقيينش باش يشريو الحولي ديال العيد الاضحى. فكان الاولى هذيك الفلوس نعيدوا للمغاربة كاملين. ثم كيف نسمح لانفسنا باش نشطحوا ونردحوا واخوان لنا بغزة يبادون يوميا؟ فكان الاولى في اطار التضامن معهم ان نحترم مشاعرهم ونحبسوا هذه البساله هذه. ثم كان الاولى ان تستثمر هذه الملايير.